هاد المقله اللي كتقول عليها كتلصق لك الماكلة غير ظالمه مسكينه. وياه، حيت تقدر طيب بيا وما لصقش ليك الماكلة. والسر في طريقه الاستعمال. ولكن قبل ما نشرح لك كيفاش، اجي تكتشف معايا جميع انواع المقالي اللي كاينين، كل وحده لاش كتصلح. l'inox كيصبر بزاف، ما كيتجرحش دغيا، وممكن لك ديرو في lave-vaisselle. ال fonte احسن اختيار باش طيب اللحم مزيان من الداخل وما يتحرق لكش من برا، حيت كيوزع الحرارة بشكل متساوي. السيراميك مزيان للطياب بلا زيت، وكاينين مقالي بحال الجرانيت، الالومنيوم، خفاف وسالين في الاستعمال بحال الطياب اليومي. السيراميك، ال fonte، الالومنيوم والجرانيت هما في الاساس ضد الالتصاق، يعني ما كيلصقوش الماكلة. ال inox العكس، ولكن الا عرفتي تخدمو ما غاديش يلصق لك الماكلة. ها كيفاش ساهله. كنجيبو مقلة كنخويو فيها الزيت، كنشعلو عليها، غير تبدا يطلع لنا داك الدخان كنعاودو نطفيو عليها، كنحيدو ديك الزيت، ما حد المقله مازال سخونة كنديرو فيها زيت جديدة، وبهذه الطريقة يمكننا نطيبو الماكلة ديالنا. وكاينه طريقه واحدة اخرى اللي هي كتجيب المقله ديالك كتشعل عليها البوطه حتى كتسخن مزيان، كترمي فيها شوية ديال الماء، تتكون واحد الكويرات صغار تيبداو ينقزوا، وهذه هي الطريقة باش كنعرفوا بان المقله ديالنا ولات موجودة ويمكننا نطيبو فيها. الا بغيتو توجدوا les crêpes ولا les pancakes، اسهل طريقه وبلا ما تعذبوا كنصحكم بمقله ما كتلصقش بحال crêpière ولا بمقله ديال البانكيك. ودابا نتوما اللي وليتو des experts. ومرحبا بكم عندنا في مرجان.